اليوم بستعرض لكم ديبوت أوزمو تي 8. هي باختصار واحدة من المكانس الذكية متميزة في مجالها، وتعتبر من المتطورة جدا في السوق. خلونا نبدأ. ومرحبا أدهم. أول شيء لازم تعرفه أنه الديبوت تي 8 تعتبر واحدة من أقوى المكانس عند هذه الشركة، وهي متطورة وليست شيء رخيص سيء. اللي يميزها انه فيها ذكاء اصطناعي. طيب ايش فائدة هذا الذكاء الاصطناعي؟ اول شيء يساعدها انها تتعرف على البيت او المكتب او اي مكان تحطها فيه، راح تبتعد عن اي شيء يعيقها. ثاني شيء تقدر تتمشى في البيت او حتى في المكتب، بحيث تنظف كل شيء، تنظف كل الاماكن وتعرف الاماكن اللي هي غطتها والاماكن اللي باقي ما غطتها بشكل كويس. المكنسة تتعرف على ما هو امامها عن طريق الكاميرا اللي موجودة بالامام، ولو حطيت قدامها مثلا سلك راح تلاحظ انها بالفعل تتعرف بانه هذا السلك وراح تتجاوزه، وبالتالي ما تتعلق في الاسلاك وما تسبب لك هذه المشاكل. من ناحيه التقنيات فهذه المكنسه فيها كثير من التقنيات. المكنسه اولا فيها معالج جديد. الرهيب انه بفضل هذه الكاميرا اللي موجوده في مقدمه المكنسه وبفضل المعالج اللي موجود فيها وكذلك النظام، كل هذه الثلاث اشياء تقدر مو بس تميز ان قدامها شيء، بل تعرف ايش هذا الشيء اللي قدامها. وهذا بفضل الذكاء الصناعي تعرف ايش نوع هذا الشيء. قد يكون شراب، اثاث، سلك، جزمه، هل هو عنصر صغير ام عنصر كبير يتحرك او لا. كذلك فيها مستشعر ليدار وفيها مستشعرات ليزر، وكل هذا أيضا يضيف لها ويساعدها في معرفة عمق المكان والمساحة اللي قدامها وكم بعد الأشياء اللي قدامها، وتقدر تقيس المسافات ل10 أمتار أمامها. هذا يخليها أقوى وأفضل حتى في الأماكن الكبيرة، سواء بتحطها في أماكن صغيرة أو حتى أماكن كبيرة. راح هي تعرف تسوي زي المابينج وتعرف إيش الأماكن اللي نظفتها والأماكن اللي ما نظفتها. وهذا الشيء باختصار غير موجود في معظم المنافسين. ثاني شغلة، المكنسة فيها بطارية سعتها 5200 ملي أمبير. هذا يعطيها 3 ساعات عمل متواصلة، وهذا يعتبر عظيم جدا. قاعد نتكلم عن 3 ساعات متواصلة. إيش المكان اللي راح تحتاج أنها تقعد 3 ساعات على أساس تغطيه؟ غالبا ما فيه. فكبطارية تعتبر مناسبة جدا. الشغلة اللي بعدها نجي لفقرة التنظيف، وهي عملها الرئيسي وأهم شغلة فيها طبعا. الشيء اللي ما تتكلم عنه أكثر الشركات المنافسة اللي أنا لاحظتها هي قوة الشفط. ومن هذه الناحية لما نتكلم عن التي 8 فهي تعتبر واحدة من أقوى المكانس الشفط اللي جربناها إحنا صراحة. نعم عندنا نسخ سابقة من شركات مختلفة ما لقيناها بقوة الشفط هذه، والأهم الهداوة. الصوت هنا أهدى من مكانس أخرى جربناها. هذا مو معناته انه ما فيها صوت، فيها صوت بس اهدى من المنافسين. بواقع الامر جربنا نحط رمل، جربنا نحط اشياء متعدده، غالبا هي تشفطها من المره الاولى، وهذا يعتبر شيء مهم ورهيب بنفس الوقت. هذا معناته انه لما ترجع لنفس المكان مره ثانيه فنسبه ضخمه جدا انه ما عاد يكون بقى اي شيء. لقيت بعض الشركات المنافسه اللي تتركز على انه مكنسه ذكيه بس سعرها رخيص، وهنا يبدا يجي الفرق. الاشياء اللي ما تتكلم عنها، قوه الشفط، هل هي تشفط الاشياء من اول مره، كم راح تحتاج وقت تشتغل، هل هي تطول ولا لا، هل تقدر تغطي اماكن كبيره ولا لا، ولا بس اماكن صغيره. قبل فتره بسيطه كنت ناوي اني اشتري صراحه مكنسه ثانيه لاني كنت ابغى واحده فيها ممسحه، وانصدمت بانه ديبو تي 8 فيها الخيارين. بعض المكانس توفر لك اما ممسحه او مكنسه عاديه، هذه فيها الخيارين. في عندك تقدر بالاسفل تقدر قطعه تركبها، وبمجرد ما تركبها فان هذه المكنسه راح تتعرف على انه انت ركبت هذه القطعه، وبالتالي تتحول الى وضع التنظيف بالممسحه. راح تسمح لك تركب مسحات بالاسفل وتقدر تغيرها وتقدر تفكها على اساس تقدر تغسلها وتعيد استخدامها. وبنفس الوقت في عندك بالخلف قطعه بلاستيكيه تقدر تفكها وتعبيها مويه، وهذا راح يساعدها في انها تمسح الارض كذلك. ونرجع نقول بأنه بحسب بعض التجارب اللي سويتها، كبيت قهوة، كبيت أشياء مختلفة، هذه أيضا تعتبر واحدة من الممسحات اللي هي تعتبر جيدة صراحة. طيب هنا تكلمنا عن أبرز مميزات الرئيسية وطريقة عملها، الفكرة اللي فيها والتقنيات، لكن الموضوع ما يوقف هنا. المكتسب ما زال فيها نظام ذكي تقدر تتحكم فيه من خلال التطبيق الخاص فيه اللي متوفر على كل المنصات، جوجل بلاي ولا حتى آب ستور. من خلال تقدر أنك تحمل التطبيق، ومن خلال هذا التطبيق تقدر أنك تحدد المكان اللي تبغى المكنسة تروح فيه
وتمنعها تروح أماكن ثانية. نعم بالفعل هذا شيء مرة عظيم، مرة رهيب، وأرجع وأقول غير موجود في كل المنافسين. طبعا خريطة المكان اللي قدامك راح تسويها المكنسة نفسها، مو هو أنت، وهذا عن طريق المستشعرات، الليدار، الليزر، وكل الحفلة اللي موجودة فيها واللي تكلمت عنها. راح تسوي لك خريطة، راح تدرس المكان، بعدها راح تقدر أنك تمنعها من أنها تروح بعض الأماكن إذا بغيت، على أساس ما تروح تتعلق فيها أو أنك ما تبغى تروح لأي سبب كان. واحدة من الأشياء الحلوة أنه هي مو بسوت خريطة، تقدر أنت تحدد الغرف وتسميها مثلا المطبخ، الصالة، إلى آخره. وهذا الشيء إيش فايدة؟ هذا فايدة أنه لو هي كانت مطفية وجالسة في الدوك حقها، إذا انكب أي شيء في المطبخ مثلا تبغى تروح تمسحه، فبالتالي تقدر أنك أنت تحدد المطبخ أو الغرفة وراح تروح على طول على المكان هي عارفته، فتروح تنظفه وترجع في مكانها وانت جالس في مكانك ومن خلال التطبيق. وهذا ما أقول لكم إنه شيء مرة رهيب. الشيء اللي كان مبهر عنها وهو بالفعل الذكاء الاصطناعي. الذكاء الاصطناعي اللي فيها ما هو بس انه يتعرف على الاشياء وايش نوعيه الاشياء اللي فيها، الذكاء الصناعي فعلا يبدو لي انه ذكي وجالس يتطور مع الوقت. بالفعل هو يتعلم، ما هو بسواليف. يعني الحين لما تحط سلاك مثل ما قلنا، فالنظام هو مسجل فيه مسبقا انه يعرف بانه هذا سلك، وبالتالي هو راح يتحاشاه خلينا نقول بنسبه 90%، ما راح يمشي فوق الاسلاك. بس احيانا اذا رميت اي شيء ثاني النظام ما يعرف وشو، خلينا نقول مفاتيح، ففي احتماليه كبيره جدا انها بالمره الاولى تمشي فوقها، تدفها، تتعرقل فيها، ممكن هذا الشيء وما تتعرف عليها. بس بعد عدد من التجارب راح تنصدم مثل ما انصدمنا حنا انه بالفعل هي تتعرف عليها. اول مره ما تحاشتها، المرات اللي بعدها تبدا تعرف بانه هذا الشيء المفروض اني انا ما امشي فوقه. وبالتالي نعم الذكاء الاصطناعي اللي هنا هو ما هو بس مجرد تسويق، هو يبدو لي انه بالفعل ذكاء وبالفعل قاعده تتعلم وقاعده تتطور. وتبغون الصدق، هذا الشيء في عالم التقنية يعتبر مبهر جدا، لأنه هذا معناته أنه كل مرة أنت تشغلها فإن هي تقعد تتطور وتتحسن. ما هي نفس المنتج اللي أول يوم شريته، ولا هي منتج غبي مثل مكنستي السابقة صراحة، اللي واضح أني راح أتخلى عنها بالفعل. وخصائصها ما توقف هنا، فيها خاصية إضافية رهيبة، تتذكر الكاميرا اللي موجودة فيها بالأمام؟ نعم تقدر تتحكم فيها من خلال التطبيق. تقدر انك تدخل وتتفرج وتشوف هي وش قاعده تشوف، وش قاعد تعرف. فبالتالي لو انت كنت برا البيت او برا هذا المكان تقدر تتفرج ايش وين هي، وش سالفه، وش صاير. الاحلى من كذا انه فيها كذلك سماعات، فبالتالي تقدر تكلم الاشخاص اللي هم في المكان وتقدر تتحكم بحركتها من خلال جوالك. وهذا شيء عظيم جدا. أنا أتوقع نظرا للذكاء اللي فيها، تقنيات الممسحة، التنظيف، قوة المسح القوية، فإنها راح تكون مناسبة للكثير. والأهم لا ننسى أنها تناسب الأماكن الصغيرة وكذلك الأماكن الواسعة. والشيء الأحلى أني بحثت عن القطع الغيار والممسحات، لقيتها متوفرة بسعر منخفض في أمازون، وهذا مرة مرة مهم. مو بعض المكانس الأخرى المنافسة اللي تركز على السعر وبعدين تتورط في قطع الغيار انها ما يفيه ولا انها غاليه. اتمنى بانه هذا المنتج اعجبكم، الرابط راح تلقونه بالاسفل. اشوفكم في الفيديو القادم ان شاء الله، ومع السلامه.